شوربة ديال الشوفان باردة مع الزبيب ودانون مسوس أو دانون طبيعي. هاد الوصفة ديال شوربة الشوفان فين درتها غتلقاو الرابط أسفل الفيديو. غنحتاجو كمقادير زلافة ديال الشوفان طيبة وباردة، ياغورت طبيعي، وجوج معالق ديال الزبيب. قلنا غناخدو زلافة ديال الشوفان باردة بيان غلاسي ونزيدو عليها جوج معالق ديال الزبيب، جوج معالق كبار ديال الزبيب حيت ما غنستعملوش السكر هنايا، ونزيدو عليها ياغورت طبيعي. هاد الوصفة سان سكر بدون سكر. ونخلطو الشوفان ديالنا مع الزبيب مع دانون طبيعي. هاد الشوفان كيتكال بارد ولا سخون، وتقدروا ديروا جميع الفواكه الجافة، تمر، الشريحة، تقطعوها طريفات، تغسلوها وتقطعوها طريفات، شوية ديال القرقاع. أنا ما بقاش عندي القرقاع سي بوغ سا، كسافيت غير بالزبيب. وصفة مغذية وباردة في هذا الصيف. اللي بغى الشوفان حلو يقدر يزيد معلقة ديال العسل أو معلقة ديال السكر. إلى عجبتكم هذه الوصفة ما تنساوناش من لايك والسبسكرايب وبارطاجيو مع لي زامي وكليكيو الجرس باش يوصلكم الجديد. ميرسي.